20,000 ريال 1400 درهم ou bien 140 euros. Donc 1400 درهم هي 1400 درهم bien 140 euros. سلمى زينب حبيباتي ديري بجوج بهم 800 درهم 68,000 ريال بجوج، ولكن واحد داير 4000 درهم 80,000 ريال. دونك هاد السنيسله كتبقى ب 1400 درهم هي 28,000 ريال 1400 درهم. كاينه هادي هانتوما ألفين وثمنمية درهم هي 56,000 ريال 2800 درهم bien 280 euros 280 euros 56,000 ريال كلو ديال القفل دايره 9700 درهم 194,000 ريال. بشرى حبيباتي الفيس 5000 درهم، الاكس بجوج بهم 8000 درهم يعني واحد ب 4000 درهم، الفين كليف 6500 درهم 130,000 ريال، والكلو 4800 درهم 96,000 ريال. هدى أدرون مرحبا بك. دونك هانتوما 2800 درهم 2800 درهم هي 56,000 ريال. كاينه هاد السنيسله فيها يو اند مي دايره 1400 درهم 28,000 ريال 1400 درهم ou bien 140 euros 28,000 ريال 1400 درهم 1400 درهم هي 28,000 ريال 1400 درهم bien 140 euros. كاينين اوسي هانتوما هاد السنيسله مكتوبه فيها حب، دونك كتبقى ليكم 1300 درهم 26,000 ريال 1300 درهم bien 130 euros 130 euros 1300 درهم هي 26,000 ريال 1300 درهم bien 130 euros 130 euros 1300 درهم 26,000 ريال 1300 درهم 1300 درهم. زوجة محمد حبيباتي مرحبا، الا بغيتي غتصيفطي لينا غير ميساج في واتساب تخلي لينا لادريس ديالك سميالك النيه لادريس نيميرو التليفون و اون فوتو ريكتو فيرسو ديالك كارت ديدونتيتي ناسيونال ونصيفطوها حتى للدار عندك. هادي اللي لابسه ليكم هنا دايره 3300 درهم 66,000 ريال. دونك كاين هاد لا شيل بوندونتيفي مكتوبه فيها وين فوالا. كاينه هادي هنا هانتوما شوفوا معايا كتجي غزاله بزاف، كتبقى ليكم هاد السنيسله ب 2500 درهم 2500 درهم بون باردون. دونك هاد السنيسله كتبقى ليكم 2500 درهم 2500 درهم bien 250 euros 2500 درهم bien 250 euros 250 اورو اللي هي 2500 درهم. رسلو فرنسا حنان نو حبيباتي ما كنديروش لا ليفريزون ليترونجي سي جوست لي فيل دو ماروك، مي تقدري تعطي لينا لادريس شي واحد لا فامي ديالك هنايا في المغرب. هادي 1300 درهم 26,000 ريال. ساره دمياتي حبيباتي غير خليكي معايا وغادي نوريكم اللي بغيتي. دونك فبالنسبه لهاد السنيسله فوالا كتبقى لكم 1600 درهم 32,000 ريال. لا
كاينه هاد السنيسله دايره 1100 درهم 22000 ريال 1100 درهم بيان 100 يورو 110 اورو 22000 ريال 1100 درهم بيان 100 يورو 110 اورو 1100 درهم اللي هي 22000 ريال 1100 درهم 22000 ريال ديال هيلو كيتي. مرحبا اختي حنان. كاينه هاد السنيسله دايره 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم 1700 درهم بيان 160 يورو 170 اورو 34000 ريال 1700 درهم كلشي غزال اللهم بارك. امين اختي حنونه. زياد 1700 درهم 1700 درهم بيان 160 يورو. دونك فوالا 34000 ريال 1700 درهم بيان 160 يورو 170 اورو. شيماء دوزي واتساب حبيبه ديالي راه النيميرو التليفون ديجا ايبانغلي في كومونتير. دونك هانتوما 2500 درهم 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو 50000 ريال 2500 درهم 2500 درهم بيان 250 اورو 2500 درهم ديال 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم 2500 درهم 2500 درهم 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو. دونك هانتوما 2500 درهم هي 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو 50000 ريال. كاينه هاد السنيسله هانتوما 2400 درهم 2400 درهم ou bien 240 euros. فوالا 48000 ريال هي 2400 درهم 48000 ريال 2400 درهم ou bien 240 euros 48000 ريال هي 2400 درهم. Donc 2400 dirhams bien 240 euros 48000 ريال. Donc هانتوما 2400 dirhams bien 240 euros 48000 ريال 2400 dirhams bien 240 euros 48000 ريال. فوالا سيدي فيديك بشحال الواحد. نجد داكوغ ما شيري انا غنقول لكم لي بري ديال كل وحده فيهم. دونك عندنا فيس كيبقى لكم 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. هادو بجوج بهم ديال اكس 8000 درهم بجوج يعني 4000 درهم لواحد. والفين كليف كيبقى لكم 6500 درهم هي 6500 درهم بيان 650 اورو 6500 درهم هي 6500 درهم بيان 650 اورو 130000 ريال. دونك الكيلو كيبقى لكم 4800 درهم 96000 ريال 4800 درهم بيان 480 اورو 480 اورو 96000 ريال. كاينه هادي دايره 1300 درهم
26,000 ريال 1300 درهم bien 130 euros 26,000 ريال 1300 dirhams bien 130 euros قالت لك هاد السنيسله كتبقى لكم 2500 درهم 2500 dirhams bien 250 euros 250 euros اللي هي 2500 درهم 2500 درهم هي 2500 درهم bien 250 euros 250 euros voilà donc امين اختي ميا ميرسي دونك فيها سويريت هنا وكتبقى لكم 2500 درهم bien 250 euros 250 euros اللي هي 2500 درهم كاينه هاد السلسله هادي 26000 ريال هي 1300 درهم 1300 درهم bien 130 euros 130 euros اللي هي 1300 درهم دونك 1300 درهم هي 1300 درهم bien 130 euros 26000 ريال كاينه هادي دايره 26000 ريال اوسي 1300 درهم bien 130 euros 1300 درهم 26000 ريال 1300 درهم bien 130 euros 1300 درهم هي 26000 ريال 1300 dirhams bien 130 euros كاينه هذه مكتوبه فيها الحمد لله شوفوا معايا البنات جايه غزاله ودايره غير 1300 درهم 26000 ريال 1300 dirhams bien 130 euros 130 euros هي 26000 ريال نونا دوزي الواتساب حبيبه ديالي صيفطي لينا ميساج ونصيفطوا ليك كاع لي موديل مرحبا دونك 1300 درهم هي 26000 ريال 1300 درهم مكتوبه فيها الحمد لله كاينه هادي كتبقى لكم 3400 درهم 3400 درهم bien 340 euros 68000 ريال 6400 درهم 3400